متخيل انك لو صليت على النبي دلوقتي في ملك من الملائكة هيطير حالا لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، هيقوله انك صليت عليه. مش بس كده، كل حد هيصلي عليه بسببك هيبقى ليك جبال من الحسنات يوم القيامة. صلوا على الرحمة المهداة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.